سلام الخواتات، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم انا بغيت نصايب معكم هاد الطاجين الخضيره. الله جيت من الجامع، الله يتقبل لينا وليكم يا ربي وباش ما تمنيتو. انا البنات اللحم ما كنقليش كما كتشوفوا، شرملته هنايا بالعطريه ديالو بسكين جبير والبزار والخرقوم، التحميره، الربيع، صافي وكلشي العطريه ديال الاخر عليها العطريه ديال اللحم. المهم البنات هذا الفيديو خفيف ظريف بغيت نديرو معاكم. كيطلع البنات رائع البنات بلا ما تقليو، تبارك الله ما شاء الله. هذا اللحم الغلمي مشحم، فهمتوا؟ كنهزو هكا نحطو بيدي هكذا، هذا الغلاقه ديال الاخر عليه كما كتشوفوا الخواتات، كما كتشوفوا يا الخوت. انا درت معكم هذا الفيديو صغيور رخيص، هذه ديال الزربه. انا شرملت هادشي وقطعت البصله وقطعت مطيشه فرشت عليه وصايبت العطريه ومشيت للجامع وجيت دابا كنصب. دابا 9 هادي قريبه 9:30 انا كنصب. المهم باش تنمشي ندير شي شغل اخر هكذا البنات. انا غنصاوب بطاطا، واحد القاعدة فيا يا البنات ديال الخوت والخواتات، انا كلشي كنستعملو بيدي. الخضرة ملي كنبقى نصايبها كنستعملها بيدي، حاجة زعما ما كنهزها لا ماشي لا حتى حاجة، فهمتوا؟ انا غنجرب نحيد قشر البطاطا، راكم كلكم عارفين كتقشروها. انا بغيت نشارك معكم هذه الطويجين بسيط ديال العائلة. المهم البنات هذا غير الطويجين كاملين تبارك الله كتعرفوا تنصبوا. قلت اجي نشارك نصفه، اجي نشارك معكم هذا الشيء. سبحان الله يا البنات راه اللحم صغير كيطيب بحالو بحال الخضرة، ما كتعطل ما والو. كنلح معاه بطاطا الجلبانه اللي غادي ندير غنخضر، واني كيجي واحد الماكلة فيه شهوة منه الصراحة تبع. المهم انا هذا الفيديو هذا ما نطولوش، مده قصير قصير مطور، معليش هذا هو قالها قصير مطور. المهم انا التليفون حاطو من ال chargeur عيني سالي، غادي نديرو له دابا هو ركبوا ال chargeur ديال الضو نبداو كنبداو مشات. المهم البنات بحال هاد العلاقة ندير غنقاد هاد البطاطا. انا المشكلة الخضرة كنقادها بيدي حبه بحبه، من غير الجلبانه اللي كنخوي صافي. على هاد البطاطا وهادشي كنقادها بيدي، مرة كندير بطاطا وخيزو، مرة كندير بطاطا وجلبانه. البطاطا هي الرفيقه، كترافق خيزو كترافق سميتو. المهم كنديرها هي هكا في الجناب كما شفتوا الخواتات. ها هي هادي. غنجيب الجلبانه غنقيها وغسلها، ندير واحد السفيره الله، ندير معاها واحد القريعه في الجناب. المهم البنات الطاجين كيبغي ضروري طاجين صحابي عزيز على الخير. كندير غير القياس غادي يكفينا دابا. غير ممكن الزبدة البنات، عرفتوا والله العظيم انا كنت الجامع والله حيت جابتي وليت الجامع شاطر. غادي نغسل واحد القريعه، القرعة كتجي زوينة مع اللحم الغنمي، وهي هاد ال courgette صحية. المهم البنات بغيت نديرها قبيلة هكذا. دابا هي هذه، ندير وحده هنا، ندير وحده هنا، ندير وحده هنا. ها هي هادو. غادي ندير هاد الجلبانه هي دغيا كطيب، الجلبانه دغيا كطيب. هذا هو الحشيوه ديالي يا البنات. غادي هاد الزيت هاد العطريه غادي نمشيها فوق الجلبانه كاملة، ونخلي حتى يطيب على خاطرو. نشلل هاد البانيو، نخويه هكا في الجناب. والزيت اللي درتو زيت الرومية وزيت العود. صافي هاني ساليت هذا كيطلع البنات تبارك الله ما شاء الله على مزويناتو. واحد الفلفله خرجتها، ما فين حطيتها، المهم ما فاتهاش، نخرج الاخرى. ها هي كنغسلوها. عرفتوا البنات هاد الفلفله هادي حارة حارة من مقلقة، كنديرها هكذا من فوق. ايوا نغطيو الطواجن ديالنا وبالصحه والراحة وشهيه طيبة يا الخواتات. نتلاقاو ان شاء الله في التقديم، والسلام عليكم.